محافظة عندنا بالعراق؟ 19 محافظة. انا بالنسبة لي جاي اقول لكم انطلق الشامية مال منصور سامي بثلاث اطعام، حار حلو والجبنه والزبده، اشتلق بيها باول انطلاقة ست سيارات وبيت وسيارة، بيت وسيارة زائد سيارة زائد سيارة زائد سيارة زائد سيارة زائد سيارة. اخوان، هذا حرف الصاد راح انطلقه باول حمولة، انه يا رب يطلع الشخص محتاجه. يا الهي، هذا الكارت في بيت وسيارة من منصور سامي، راح نذبه بالشاميه قدام عينكم. بالعافية على اللي حصله. صور لي هنا من المعمل حاليا. النظافة ما احكي عليها، والطعم راح تجربوه، بس خطيه برقبتك اذا تذوق الشامية وما تعطينا رايك بها بالتعليقات. ابن امي، احنا بخدمتك، راح نشتغل شغل على الثقيل. طاب حتى نوم ما جاي انام، راح ارجع لهم على قولة ابو الحسن. اخوان واخواتي، هاي ست سيارات وبيت وسيارة.